خاصك تعرف أن أي ضريبة وأي دين وأي كريدي ما خاصكش تخلصو إلا دازت عليه هاد المدة اللي غنقول لكم في هاد الفيديو. ردوا البال، أي ضريبة بالقانون كتسقط بالتقادم، ما كتبقاش عليك وما كتبقاش ملزم تخلصها إلا دازت عليها 4 سنين. ولكن 4 سنين على شنو؟ هذا هو المفتاح ديال سقوط أي ضريبة بالتقادم. 4 سنين على جوج حوايج. الأولى على تاريخ الشروع في التحصيل ديالها، أي الوقت اللي خرجت لك داك الضريبة، والثانية إلى تقطع داك التقادم بشي إجراء دارتو معاك الإدارة ديال الضرائب، بحال مثلا إلى خرجت لك شي ضريبة في 1/1/2020 وفي 1/1/2021 صيفطوا لك شي إنذار، هنا تقطع التقادم. ما غنبقاوش نحسبوا 4 سنين ديال التقادم اللي كتسقط به الضريبة من 2020، غنوليو نحسبوا من 2021. غادي يبدا حساب جديد وهي غادا. ولكن الا ما بقاوش صيفطوا لك مازال وما قلبوش يمشيو يحجزوا عليك ولا يديروا تحصيل جبري ويديوها بالسيف ويهزوها من الكونت ديالك ولا يقلبوا الا عندك شي فلوس وخلاوها ودازت 4 سنين، كتقادم هذيك الضريبه. والا خرجت لك الضريبه وما قلبوش عليك اصلا من الوقت اللي خرجت لك اول مره ودازت 4 سنين، كتقادم هذيك الضريبه. وإلا دازت هذيك 4 سنين وما عندهم حتى شي حاجة عندهم كتبين أنك توصلتي بشي إشعار وبغاو يديوها ولا بغاو يديروا معك شي إجراء ولا يحجزوا عليك، راه من حقك تمشي للمحكمة وترفض أداء هذيك الضريبة وتقول أن إدارة الضرائب ما عندهاش الحق تاخذ مني هذه الضريبة لأنها تقدمت من مورا ما دازت 4 سنين. وبالمناسبة راه كاين ناس مشاو مع إدارة الضرائب المحكمة ومحكمة النقد عطاتهم الحق وقالت ليهم ما عندهمش الحق ياخذوا منك هذه الضرائب حيت داز عليها 4 سنين وتقدمت. ندوزو لحاجة أخرى اللي هي الشيك. إلا عطاك شي واحد شيك باش تمشي تخرج الفلوس من البنكة أو من الكونت ديالك، كيتقادم كأداة صرف إلا دازت عليه عام ونهار، ومشيتي تصرفو البنكة كيقول لك هاد الشيك تقادم ما نصرفوش ليك. وإلا عطاك شي واحد شيك ومشيتي وما لقيتيش فيه الفلوس وبغيتي تدعيه على إصدار شيك بدون رصيد، إلا مشيتي دفعتي الشيك في البنكة وقال لك ما عندوش الفلوس، عندك 4 سنين على الوقت اللي مشيتي ولقيتي الشيك بدون رصيد. وخاصك ترد البال مزيان ودي الشيك في البنكة ويقول لك هاد السيد ما عندوش الفلوس وتاخد شيك، لا، خصهم يطبعوه ليك ويعطيوك واحد الشهادة ديال رفض الأداء لعدم توفر رصيد، ويقولوا لك البنكة احنا ما عطيناكش هاد الفلوس حيت هاد السيد ما عندوش الرصيد. هذيك الشهادة وداك الشيك اللي مطبوع كديه ديك الساعة للنيابة العامة وكدير شكاية ديال الشيك بدون رصيد. ولكن إلا خديتي هذيك الشهادة من البنكة وهذاك الرفض وخليتيه عندك وبقيتي كتفاوض معاه ودازت 4 سنين، كتسقط ديك الجنحة ديال إصدار شيك بدون رصيد. الحاجة الثالثة هي أي دين مكتوب أو كريدي بالعقد ولا فيه التزام أن فلان كيتسل فلان، ولا حتى إلى مؤسسة، وحتى إلى درتي شي كريدي ولا خديتي شي كريدي ولا شي دين من عند شي بنكة ولا شي مؤسسة، هاد العقود ديال الدين وكيسقط الحق في داك الدين وداك الكريدي، ما كيبقاش عندك الحق تمشي داعي هذاك السيد اللي كتسلو بداك العقد قضائيا، ولا ما كيبقاش الحق عند داك المؤسسة ولا داك الشخص ولا ديك الجهة اللي عطاتك شي فلوس ولا شي دين ولا شي كريدي ودارت معاك شي عقد ودازت عليه واحد المدة، ما كيبقاش عندكم الحق يمشيو يتابعوك قضائيا. ولكن الحالة ديال البنوك مختلفة، لأن البنوك عارفين شنو كيديروا. أي دين أو أي عقد فيه شي كريدي كما قلت مع مؤسسات ولا جهات ولا أشخاص ولا اللي كان، إلا دازت 15 سنة على التاريخ اللي خاص يكون فيه الخلاص، من ذاك الوقت كيتقادم وكيبقى عندك الحق تمشي تداعيه بداك الاعتراف بدين ولا بديك الورقة اللي كتسلو بها الفلوس. واحد النقطة مهمة بالنسبة للشيك، وإلا طبعتيه كاع على أنه شيك بدون رصيد ودازت هاد 4 سنين، ما بقاش عندي الحق نتابع داك السيد بجنحة إصدار شيك بدون رصيد. واش هزني الماء في داك الفلوس اللي فيه؟ الجواب هو لا. هذاك الشيء كيبقى سند ولا اثبات انك كتسلو داك المبلغ اللي في الشك، كتولي ديك الورقه ولا داك الشيك بحال شي اعتراف بدين. داك السيد كيعترف لك بداك الشيك اللي عطاك فيه داك المبلغ انك كتسلو. نجيو دابا الكريدي ديال البنكه والكريديات ديال المؤسسات ديال القروض اللي كتعطيك شي كريدي، حتى هما كينطبق عليهم هذاك الشيء، ولكن هما كيعرفوا يامنوا راسهم وكيعرفوا يقطعوا التقادم، ان هذاك التقادم
حيت قدر يكون شي واحد كيسالك وعنده اثبات ويتقادم هذاك الدين على 15 عام، والبنكه كتسالك وما يتقادمش هذاك الدين نهائيا، واخا ندوزو عليه 100 عام. الابناء كيبيروا واحد الخطوه هي الاولى، انه ما كيعطيوش الكريدي لاي واحد، وهذا الشيء كيتاكدوا منه بجوج حوايج. الحاجه الاولى كيقلبوا على شي ضمانات، مثلا غتشد كريدي ديال 20 مليون، تيقولوا لك واش عندك شي دار، عندك شي ارض، عندك شي بقعه، عندك شي املاك، جيب لنا الملكيه ديالها نحطوا عليها يدينا حتى تكمل لنا فلوسنا. هاد الحاله ماشي غيعطيوك باش تشريها، هي ديالك، ولكن كيشدوا الملكيه ديالها باش يعطيوك الفلوس. الا ما كملتيش ليهم فلوسهم ولا ما رديتيش ليهم الكريدي اللي خديتي، كيحجزوا على داك الضمانه اللي خداو. تاني حاجه كيامنوا بها راسهم انهم ما كيعطيوش الكريدي لاي واحد، كيحاولوا تكون انت موثوق انك غتخلص، يكون عندك عمل قار ولا عندك شي مشروع، شي تجاره ناجحه وخدامه، ولا عندك شي وظيفه مزيانه وانت مرسم فيها ومستقر. نجيو دابا الكريديات اللي فيهم ضمان، سواء كريدي انت شديتي فلوس كما قلت وعطيتيهم شي ملكيه ديالك ولا شي حاجه وضعوا عليها اليد رهنوها، ولا انت مثلا خديتي كريدي باش تشري شي دار ولا شي حاجه، هما من الديبار كيوضعوا عليها اليد، تيقولوا لك هذيك الدار اللي غتشري بهاد الفلوس حنا غنبقاو حاطين عليها يدينا حتى تكمل لنا فلوسنا وتكمل لنا الكريدي ديالنا، سير يجيب لنا انك خلصتي كل شيء، ما بقيناش كنسالوك حتى حاجه، نعطيوك رفع اليد. عاد كتولي ديك الملكيه صافيه ديالك، ولكن ما حدنا حنا كنسالوك هذيك الملكيه، ما عندكش الحق تبيعها ولا تصرف فيها حتى تكمل لنا فلوسنا. تاني حاجه هذاك الكريدي ما غيتقادمش، واخا ما نصيفطولكش حنا 20 عام كنبقاو كنسالوك ونزيدوا عليك في الغرامات وكنبقاو كنسالوك، ما يتقادمش، حيت الكريدي اللي فيه رهن فيه وضع اليد ما كيتقادمش نهائيا.